الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. السلام عليكم. فيك ما يهضر الحاج، تقول لنا شي كلمة على الوليد هذا. اللي تنطلب له الرحمة والمغفرة ويثبتوا على السؤال، يكون من اهل الجنه. هادشي كنطلب، الله يرحمه وعليه برحمته، الله يصبر ميمتو، الله يصبرها، الله يصبرها، الله يصبرها. هذا ما نطلب منه. راه كواني، راه ولدي وخويا وكل شيء فيه. كان عزيز، كان عزيز وغالي، الله يرحمه. هذا ما كنقول، الله يرحمه. الخبر؟ صدمنا خبارو، صدمنا، ولكن ما عندنا ما نديرو. بغى الله داه الله، الله يرحمه، الله يرحمه. كوانا في قلبنا، ولكن الله يرحمه، الله يرحمه. دابا طلبت. ما تلقيتي الحاجه، ما طولش، اخر ما تلقيتي يعني؟ ما بقيتش النهار كان، حيت انا كنت كنشوفو ملي كان كيجي عند ولدي حسن، كنت كنشوفو بزاف، ولكن مسكين مؤخرا ما بقيتش كنشوفو حتى سمعتو مسكين مات. هذاك ما بقى. الوقيته اللي تلاقيتو فيها كان شي شوية مسكين، شي شوية عيان. من ديك الساعة ما عاودتش شفتو حتى قالوا لي راه ما صدموني. انا درت جنازه في داري، جنازه درتها في داري عاد خرجت. كان عزيز، الله يرحمه. هذا ما كندوي، والله يثبتو على السؤال ويصبرنا كاملين عليه، ويصبر ميمتو بزاف، ويصبرنا كاملين عليه. هذا ما كنطلب له، الرحمة والمغفرة والمتكاملين. الوفاة ديالو، كان هو مريض بالاكتئاب. 2021 كان خرج في مجموعة ديال المنابر، كنت تكلمت عليه وقلت انه هو راه مريض بالاكتئاب. كاين واحد التقصير من المسؤولين عندنا حنايا هنايا، كاينش واحد الرعاية من المسؤولين ولا واحد، فهمتيني؟ يكون واحد الشاب اللي هو مؤثر، خص واحد الرعايه، خصك تقابلو، خصك تشوف مالو. هو كان مريض بالاكتئاب وكان تيدوز على ازمة نفسية وخلاوه هكاك. مؤخرا كان في سبيطار الحماق في الغازي، مشى ليه بوحدو هو سيدات الغازي، صافي بقى بحال هكاك حتى مات. مات الموتى ديال الله. حس براسو ماشي هو هذوك، عيطوا دارهم l'ambulance داوه، مات في السبيطار، ما ماتش في دارو. كانت موتة عادية ديال الله، هذا ما كان. ديالو تلاقيتي معاه؟ 6 شهور تلاقيت معاه، بقينا حتى حدا الدار ديالو تما، شربنا قهوة حدا الدار ديالو، بقينا تنهضروا على التوجهات الملكية على سيدنا الله ينصرو. نشوفوا مرة مره. انا ما تنعمرش بزاف مع الناس، انا عايش بوحدي، تيعجبني نكون بوحدي، ما عنديش مع الناس. تلاقى معاه مرة مره، تنتلاقى معاه، تنهضروا على التوجهات الملكيه، على هادشي اللي غادي بسيدنا، على البنية التحتية ديال المغرب، على كيفاش غادي المغرب. هذا ما كان. حنا وراء صاحب الجلاله الملك محمد السادس سيدنا الله ينصره ويحفظه لنا، شعار.